الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة الميمونة، أساتذة الكرام وزعماء الجماعة الإسلامية والمشاركون في البرنامج، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما لي أراكم اليوم محزونا ومهموما، وقلوبكم مقلقون ووجوهكم متعصفا، لكن عندما أستمع خطباتكم أعرف أنتم حزين للمسلمين العالم عاما وخاصة للكشمير. إخواني في الله، الكشمير وريد الباكستان. أودية الجنة، فيها جنات تجري من تحتها الأنهار، لكن بالرغم من كذا ناس هذه الوادية محبوس ومسجون عند قيود الهندوزة منذ أخذ الحرية الباكستان. أيها الكرام، الحرية وما الحرية؟ وما أدراك ما الحرية؟ الحرية اسم الأمن والسلامة والاستقلال والمحافظة والحياة من المال والعدو، ولا يترك أحدا، ولا الرجل ولا طفلة ولا امرأة، هم يكبرون كلا من يوم الأول. ألف من الشباب يؤلنون ويستشهدون لهذه الكلمات: الله خالقنا، القرآن دستورنا، محمد نبينا، الجهاد سبيلنا، والشهادة أمانينا. أيها الكرام، قضية الكشمير قضية العالم. أثير هذه القضية في الصحف والمجلات والقنوات والأعلام. هم ينادون بصوت رفيع: إننا الأبطال، إننا الأبطال، وما علينا إلا البلاغ المبين. Al Mansoura Islamic Media